اتخذ مجلس إدارة اتحاد الكرة الطائرة عدة قرارات هامة خلال الاجتماع الذي عقد أمس، أهمها طبعا قبول استقالة سيد معوض القائم بأعمال المدير التنفيذي وإعادته لمنصب مدير إداري لمنتخب السيدات، وتكليف أحمد عبد الدايم عضو مجلس الإدارة بالقيام بمهامه. كما قرر أيضا المجلس في غياب الثنائي علي السرجاني رئيس الاتحاد وعوف همام عضو مجلس الإدارة بالموافقة على مشاركة المنتخب الوطني للرجال في الملحق المؤهل لأولمبياد لندن. كما قرر استئناف النشاط الخاص بقطاع الناشئين والناشئات والشباب والشابات ابتداء من 7 إبريل المقبل حتى يتمكنوا من الحصول على درجات الحافز الرياضي، وده اتحاد تاني بيحاول يشتغل. أما عن طايرة الأهلي فغادر أمس فريق الأهلي الأول للكرة الطائرة رجال إلى قطر لإقامة معسكر مغلق هناك. تدريباته طبعا اليومية استعدادا لبطولة إفريقيا للأندية الأبطال المقرر إقامتها بتونس في الفترة من 19 إلى 30 إبريل المقبل. بيتضمن معسكر الفريق بقطر إقامة بعض المباريات الودية مع الأندية القطرية. كنا موجودين مع البعثة الحقيقة قبل ما يسافروا، وكان معانا التقرير اللي هتشوفوه حالا. طبعا احنا دلوقتي ان شاء الله مستعدين، عندنا معسكر يوم السبت ان شاء الله، بتبقى من يوم السبت هيطلع قطر باذن الله لمده 9 ايام او 10 ايام، وبعد كده ان شاء الله عندنا بطوله 19. طبعا الفتره اللي فاتت انت زي ما انت عارف طبعا الدوريات كلها واقفه، الاتحادات كلها مش موافقه الدوريات تتلعب كلها. بنحاول بنتمرن الحمد لله رب العالمين. الاسبوع اللي فات لعبنا ماتشين وديين مع سبورتنج وسموحه، ربنا كرمنا بيه الحمد لله. بس طبعا احنا عايزين طبعا نطلع معسكر خارجي، كان نفسنا نطلع معسكر خارجي يعني مش زي قطر. طبعا قطر دوله عربيه اوكي مفيش مشكله، عايزين نطلع التشيك، عايزين نطلع روسيا، عايزين نطلع ايطاليا، حاجه زي كده برضك هنلاعب مدارس اقوى عشان داخلين على بطوله طبعا قويه جدا، بطوله افريقيه مؤهله كاس العالم للانديه فيها طبعا كل المستويات عاليه. عندك الدوري التونسي طبعا مش واقف، هم عندهم استعداداتهم اكتر مننا، بيلعبوا دوري بانتظام، فربنا يسهل ان شاء الله. يعني الجهاز الفني طبعا بكده كابتن ابراهيم وكابتن محمد مسلح طبعا مش واصلين معنا في كل حاجه، ربنا يسهل ونعمل اللي علينا ونحافظ على اللقب بتاعنا باذن الله. فتره صعبه جدا بالنسبه لنا، اللي احنا بقالنا فتره كبيره ما عندناش ماتشات، بس الحمد لله دلوقتي يعني احنا بنستعد على قد ما نقدر يعني، والحمد لله يعني انا شايف ان كابتن ابراهيم والجهاز الفني كله بيعمل اقصى جهده اللي احنا نكون في مستوى عالي. وانا شايف ان الفرقه طبعا حتى الموضوع دوت في دماغها اللي هو الموضوع مش سهل والبطوله مش سهله، وطبعا على واحد يحافظ على اللقب ده موضوع صعب جدا برضو، واحنا الحمد لله يعني مستعدين كويس للبطوله، وان شاء الله باذن الله نعمل حاجه كويسه للنادي الاهلي ونعوض النادي الاهلي الفتره اللي كانت كلها مشاكل وكلها قلق، ان شاء الله ببطوله باذن الله كبيره ونرجع بالكاس ان شاء الله باذن الله. يعني فتره التوقف دي مؤثره طبعا، حساسيه المباريات دي مهمه جدا في الرياضه عامه، لكن احنا بنحاول طبعا نعدي الموضوع ده ان احنا بنلعب ماتشات وديه. رحنا اسكندريه لعبنا مباراتين وديتين، وان شاء الله طالعين معسكر اهو يعني نلعب ماتشات وديه برده بره، فبنحاول ان طبعا هي الماتشات الوديه مش زي الرسميه، بس طبعا اكيد بتفرق برده، في فرق كبير جدا بينها وبين التمرين، يعني احسن بكتير جدا من اي تمرين المباريات الوديه يعني. فربنا يسهل ان شاء الله، احنا بنتمرن كويس جدا، وان شاء الله يعني نقدر نحافظ على اللقب بتاعنا في افريقيا ان شاء الله يعني.